هاد الاعمال اللي وقعت البارح، التصريح ديال نعم. المملكه المغربيه الرسمي مازال لحد الساعه ما كاينش اتهام صريح لشي جهه معينه. وشنو اللي وقع البارحه اخي الياس في السماره؟ راجمات ما سمعتيهاش؟ في شكون اللي قالها؟ قالوها المواقع. لا ماشي المواقع، كاين جوزاء. خبر رسمي. لا كاين خبر رسمي كامل. مأكد على انه خبر رسمي؟ وي انا شفتها في دوزان. يا صاحبي راه في الاخبار قالوا. الله دابا راه غير كيتحققوا منين جايه بالضبط. واش جايه كاين اللي تيقول لك من تافيريتي، كاين اللي تيقول لك من شمال موريتانيا. والشمال وكاين- موريتانيا ولا الا كانت تندوف مصيبه، شكون واقعي؟ لا تندوف ماشي تندوف، لان هذوك الراجمات ماشي من تندوف هذوك، لان هذوك ماشي صواريخ، هذوك راجمات فهمتيني. هذيك راجمات. قول لي اخويا إلياس. كمال. تفضل اسمع نعم. تفضل. خويا كاع هادشي اللي كيتقال سوسون دي زيبوتيز الاخر ما كانش شي حاجه رسميه. لا، كيقول لك أحمد. اغلب الظن هما. نعم اختي. نو الراجمات ار هو بي جي هو خبر. اليوم داز في الاخبار. دوزة. سمعت انا كيقول بحال ار بي جي، يعني المحمول كيكون يحمل واحد الشخص وكيضرب، ولكن الصواريخ متوسطه المدى محاش. حد الان جات لجنه المينورسول تما وكدير حتى هي كدير تقصي الحقائق، كدير واحد البحث ومن بعد غادي يخرج واحد التقرير. ولكن إذا كان هذا لا بس. دابا نعم. لا فهمني اخويا احمد، دابا حنايا ماشي باش شنو نوع السلاح اللي تستخدم. حنا دابا في هذه الواقعه هذه اللي وقعت دابا، هذا تهديد ماشي للامن المملكه المغربيه، ولا هذا تهديد للامن ديال الشعب المغربي، لان هذوك اخواننا اللي في المناطق الجنوبيه يعتبرون تحت السياده ديال المملكه المغربيه، هم اخوتنا فهمتيني كيفاش. راه البارح استشهد مغربي. عمل ارهابي. نعم. نعم هذا عمل ارهابي، وهذا العمل الارهابي هذا منين جاي من جماعه ارهابيه. هذه الجماعه الارهابيه شكون من يحتويها؟ الجزائر طبعا. نعم هذا الموضوع هذا اللي خصنا نتكلموا فيه، هذا العمل الارهابي لا. هذا خصنا نتكلموا فيه. غير قلت لك حنا الان دي زيبوتاز كي دارت القضيه الاخرى مازال عارفين الطريقه باش ضربوا هذيك المباني ثلاثه، لان كون جات مور الجدار الامني، كون مور الجدار غادي يكون راه كاين قبل ما يوصلوا تما كاين الحاجز العسكري، والسماره كتبعد على الجدار ب 40 كيلومتر. يعني غادي يعني البون ديتيكتي هذاك الا كانت صواريخ. هذا الشيء ربما كان واحد التسلل، شي تسلل تاع شي ناس تما ارهابيين وداروا هذيك الاخر، ولكن الحقيقه واحد الان مازال ما باينه، ولكن عمل ارهابي بكل مقاييس. لان ملي كتضرب ملي كتضرب سلامة الله، ملي كتضرب المدنيين راه العمل ارهابي. واذا كان البحث وهذا الشيء هادشي تبنات ما تقدرش تبنى بوليزاريو، لانك كتعرف الا تبناتو يعني المغرب غادي للاسف الصفحه الرسميه ديالهم، الصفحه الرسميه ديالهم تبناو الخبر ومسحوه داروا مسحوه. ما عرفتش انا واش مسحوه ولا لا، ولكن انا عندي الخبر. شوف المسح ما نقدرش نقول لك، ولكن الخبر شفتو انا زعما في الصفحه الرسميه ديالهم كيقولوا بانهم هم مسؤولين على الحادث. شوف اخي الياس، اذا تبين ان بوليزاريو مسؤول على العمل، يعني المغرب غادي يقلع الجدار الامني، غادي يوصلوا حتى للحدود تاع تندوف نيشان كما لا قالت. غادي تصنف هي اصلا. شوف الا كان اعتراف رسمي فاش كيقولوا في المواقع ديال هذا البوليزاريو، هذه البوليزاريو مباشره غادي تصنف جماعه ارهابيه. علاش؟ نعم. لان هذه الهجمات دائما كان كيحذر منها المغرب والخطوره ديالها، على انها كتكون كتهدد الامن والاستقرار ديال المنطقه ككل.
ولكن هما ما كانوش كيعترفوا بهذه الهجمات على المدنيين. الا اعترفوا على ان هذه الهجمه جات من طرف ديالهم وكان هذا الشيء بالملموس انهم هما اللي قاموا بقتل ديك المدني والجرح ديال جوج، اذا هنايا القرار ديال غدا ان شاء الله ربما غادي تصنف البوليزاريو على انها جماعه ارهابيه، حيت المغرب دائما كيقولوا على ديك الناس جماعه ارهابيه كيقتلوا المدنيين وهما كانوا كينكروا. اذا الا مشاو تصرحوا على انهم هما اللي قاصفوا ديك نعم تفضل اخويا. السلام عليكم خويا كمال، اختي الملكه، خويا الياس، تحياتي خويا حبيب. مرحبا بك عندي غير واحد السؤال. بما ان اي عمليه كديرها مرتزقه ديال بوليزاريو بمباركه الجزائر، واش ما كتظنوش الاخوان بان الجزائر بغات تفك بالبوليزاريو وخلاتها تقوم بهذا العمل هذا؟ لا نو، انا بالنسبه لي الجزائر تريد حرب مع المملكه المغربيه، تبحث عن حرب من اجل استقرار النظام. من غير استقرار النظام صحيح، هو من اجل استقرار النظام ديالهم طبعا، ولكن ما تنساش واحد الحاجه، النظام الجزائري اليوم يعلم يقينا بان الملف اصبح طي النسيان، زائد بغاو يستغلوا الذكرى ديال المسيره الخضراء. هادشي هذا كامل هو اللي يخلي الجزائر انها تكون معاهم، لان عارفين بان هذا الملف هذا باش يرجع للواجهه الا ضروري خصها تكون نزاعات في المنطقه باش هما يضغطوا على هيئه الامم المتحده وعلى الدول وحدين اخرين باش ما يمشيوش في القرار المغربي، وكانهم يهددون الدول الغربيه والمجتمع الغربي وهيئه الامم المتحده انه في حاله الخضوع للقرارات ديال المملكه المغربيه فانهم سيعلنونها حربا على المنطقه كامله. هما يعتبرون ان هذه وسيله ضغط، ولكن حنا كمملكه مغربيه كيفاش كنشوفوها؟ كنشوفوا بان حنايا كنتسناو منهم خطا، ومن بين الاخطاء هو الهجوم على المدنيين، وهذه غتكون حجه بالنسبه لنا ان حنا نتهموها بان، والمجتمع الدولي كامل غيتهم بان جماعه ارهابيه، والحاضن غيكون في مأزق. انا ما عرفتش واش الجزائر فكرت في هادشي ولا لا، لان الجزائر اليوم ما غتقدرش انها تحتضن جماعه ارهابيه، والا غتسمى بانها حاضنه للارهاب. وهذا الموقف هذا ما كنظنش ان الجنرالات الجزائريه ممكن يقراو هذه القراءه هذه، او يلعبون الورقه الاخيره هي اللي كنقولوها حنايا علي وعلى اعدائي. اميغو، واخا عطيني دقيقه. اميغو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. مرحبا بك اخ مغربي. مغربي نعم مغربي. ما كنسمعوش مزيان الاخوان. سيدي الغزال مرحبا بك، اعطيني دقيقه لانه ما كانتش عندك لا كونيكسيون، واعطيني دقيقه ونعطيك الكلمه. مرحبا بك اخويا اميغو معنا. مرحبا بك. اجي نقول لكم الخوت، ما فكرتوش في التصريح ديال ايران اللي كان الناس فاش تكلم هذا سميتو كاع هوايا سميت جدو وزير الخارجيه ديالهم، فاش تكلم وقال بانه غادي اتاكي امريكا والحلفاء ديال امريكا الاولين اذ لم تقف امريكا عن دعم اسرائيل. ما لاحظتوش بانه اون فوا سالا الخطاب ديالو اصبحوا هاد الاعمال العدائيه تجاه حلفاء امريكا؟ ما رديتوش البال؟ شوف، انا ما كنظنش ايران دابا في هذه اللحظه هذه ما كنظنش ايران عندها التوجه لهذا البوليزاريو، لان البوليزاريو عندهم هما مجرد وسيله، بحال الجزائر كتعتبر البوليزاريو وسيله وكتتاجر بها، حتى هما ايران كتتاجر بهم فقط. ما كنظنش ان ايران توجه للشمال افريقيا في هذا الوقت هذا. ممكن تقدر تكون، ولكن انا كنستبعدها في هذا الوقت هذا، لان هذا الوقت هذه ايران عندها في الشرق الاوسط عندها مشاكل خاصه ديالها، لان هو صرح بانه زعما غادي يجبد جبهات قتاليه جديده. واش زعما ما مركزتوش فيه؟ هذاك كان رد، هذاك ربما كان رد على الرئيس الامريكي
منين جاب البوارج ديالو وجاب داكشي وهدد المنطقة وقال أي واحد زعما إذا في حالة أي تدخل خارجي زعما أمريكا راها بالمرصاد والحلفاء ديالها. خرجوا هما ردوا عليه زعما إذا في حالة هذا حتى حنا غنمشيو نضربوا لكم مصالح ديالكم أو غنهدوكم في بلادكم إلى ذلك. ولكن ما كنظنش دابا البوليزاريو، ما نعرف، أنا هي كنقول ما كنظنش أنا دابا إيران. واخا نعطيكم واحد النظره نشوفوا تفضل بما كان. نستافدوا من بعضياتنا. اولا الخوت غنمشي لكم لحركه حماس. حركه حماس كتعتبر في نظر الدول العربيه مقاومه، ياك نعم. ياك ايران والحلفاء ايران شنو كيعتبروا جبهه البوليزاريو؟ مقاومة تاعي. ياك برافو نعم. عليك. الامم المتحده كتصنف الجزائر على انها طرف في النزاع في القرار ديال 2654 ديال 2022. كتذكرها بالموائد المستديره. ثاني حاجه الزياره ديال ديمستورا للمنطقه، شكون زار المغرب وزار موريتانيا وزار الجزائر. يعني شنو كيتسموا هادو؟ كيتسموا هادو الاطراف اللي كينازعوا المغرب في وحدته الترابيه وخصهم ينزلوا لطاوله الحوار. هنايا واش الامم المتحده كتعترف بالبوليزاريو على انها مقاومه؟ لا تعترف بها مقاومه. شكون اللي كيعترف بها مقاومه؟ ايران والحلفاء ديالها. هنا غادي نرجعوا شي شويه لمنطقه الشرق الاوسط اللي هي حماس. ماذا فعلت حماس؟ قامت بالهجوم على اسرائيل وقالوا على ان اسرائيل دوله ضعيفه. من بعد ذلك شنو تم الانعقاد لجنه في مجلس الامن الدولي من اجل ماذا؟ التصويت بإدانة حماس، وشنو صنفوها؟ جماعة إرهابية. صحيح ولا لا؟ واش المسار الأممي غادي يقول حلال علينا وحرام عليكم؟ بما أن البوليزاريو دارت ما دارت حماس في المغرب، حنا رحنا مسلمين ماشي هما الصهاينة. أكيد ملي طبعا. تطرح الملف غدا طبعا. الدول اللي صنفوا المسألة أنها يعني جماعة إرهابية، شنو غيصنفوا البوليزاريو؟ جماعة إرهابية طبعا. نعم. هاك. إذا هنايا شنو غادي يعطي المغرب الذريعة ديالاش؟ شكون اللي يعطيها؟ الأمم المتحدة. المغرب غادي تعطيه الأمم المتحدة وغادي يعطيه القانون الدولي والمنتظم الدولي الضوء الأخضر باش يقوم بإبادة جماعية للمرتزقة. هذه هي اللحظة اللي كينتظرها المغرب باش يقوم بتطهير الجردان على الصحراء المغربية بطريقة قانونية، وأي قصف غادي يتم جاي باتجاه المغرب. إذن هنايا ما غيبقى لا جدار عازل لا ولا تولي الحدود مع تندوف، واي قصف غيجي من اتجاه المغرب غادي تدخل المغرب مع الجزائر في حرب مباشره بدعم من المنتظم الدولي. ولكن هذا اذا ثبت، نعم، ولكن هذا اذا ثبت بان تندوف خرج من تما داك الهجوم، فهمتيني؟ بلا ما يثبت على ان الهجوم خرج من تندوف، بلا ما يثبت على ان الهجوم خرج من تندوف. اذا ثبت على ان الهجوم خرج من تندوف، الجزائر مباشره غادي تسمى على انها راعيه للارهاب وداعمه للارهاب. هذا في حالة ما قالوا على أن راه ديمستورا قال لك ما كاينش شي مناطق محررة للمغرب، قال لهم محرمة. كيتم جي واحد يعني كيتم جي شي بعض الهجمات خفيفة كيتصدى لهم الدرون. هذه في حالة ما تبت على أن البوليزاريو ضربوا من المناطق المحررة اللي كيقولوا هما، ومستحيل كاين شي مناطق محررة وراهم كيدخلوا، فغادي تصنفوا جماعة إرهابية كيف ما دارت حماس. كيف ما دابا هو التصنيف ديالهم جماعه ارهابيه. هو التصنيف ديالهم جماعه ارهابيه راه قبل هادشي خرجوا. لا ولكن ما صنفوهمش اخي. لا ما صنفوهمش. نعم. لا اسمعني. نعم ما صنفوهمش. نعم، ولكن قبل هادشي راه كانت تما كلام حول ان الامريكا والحلفاء ديالها يدرسون انهم باغيين يصنفوها. يعني التصنيف ديالها كحركه ارهابيه ماشي صعيب. انا نقول لك شنو الصعوبه فين كاين. الصعوبة فين كاينه هو ان الحرب دابا مع هاد جبهة البوليزاريو معناه حرب مع الجزائر من الاخر كامل. المشكل اللي كاين فين كاين هو هل سترضى الدول الغربية بحرب اليوم في شمال افريقيا؟ ومنين نقول لك الدول الغربية شكون هي اسبانيا وفرنسا وايطاليا ودول الحوض ودول البحر الابيض المتوسط.
ودول شمال افريقيا، لان ملي كتكون حرب ما بين بلدين شنو كيكون الامن والامان ديال المنطقه ماشي ثابت. ونزيدك حاجه واحده اخرى، هناك دول عندها مصالح اقتصاديه في المنطقه ديالنا، نذكر من بينها امريكا بحد ذاتها عندها مصالح اقتصاديه في المغرب، روسيا، الصين، هادو كلهم عندهم مصالح اقتصاديه عندنا. واش غيسمحوا انها تنوض حرب هنا وتنوض حرب بيننا وبين الجزائر؟ لان حنا كنقولوها الحرب مع البوليزاريو معناها حرب مع الجزائر، لان البوليزاريو ما كايناش. البوليزاريو مجرد اداه في يد البوليزاريو، في يد الجزائر. الجزائر هي سبب الفتنه وهي اللي عندنا مع المشكل الحقيقي. فهمتيني كمال؟ هادو نعم. واخا الا جينا نقراوها من هذا الجانب هذا خي الياس، نعطيوها واحد القراءه واحده اخرى. تفضل. مع الصدور ديال القرار، واخا حنا دابا مؤخرا الى لاحظتي الجميع كيقوم بالتجييش، وخاصه التجييش ديال الشعب المغربي. مثلا شفنا التصريح ديال خالد مشعل كيفاش كيتكلم وكيخاطب الشباب المغربي وكيجيشو، كيقول هلموا يا الشعب المغربي. ابو عبيده حكى ذلك، حتى هو كيجيش الشعب المغربي. اردوغان حتى هو في الخطاب ديالو جيش الشعوب العربيه كامله. والداخل يعني وتكلم حتى الداخل ديال تركيا. واخا دابا حنا هنا كنشوفوا على ان هذا التجيش اللي كيجي من هذه الدول، والداخل المغربي حتى هو كاين فيه ديال التجيش ديال الشعب المغربي بمن فيهم العداله والعدل والاحسان واليسار. انا كنقول ربما على ان ايران وهاد الدول باغيين يخلقوا واحد الفوضى في الصحراء المغربيه قبل صدور هذا القرار. اذا هنايا كنقولوا على ان النظام المغربي ما غاديش يمكن يغمض عينيه، ولا مثلا غادي يخلي داك القصف في داك المنطقه، يعني هو باقي غا يومين للتصويت. اذا هنايا كنشوفوا حتى فاش كنشوفوا هاد الدول كيحرضوا الشعب المغربي وهاد الحاله الغضب ومع هاد الضرب ديال البوليزاريو، ربما غادي يكون عنده واحد الجانب سلبي على الصدور ديال القرار ديال الامم المتحده. وحنا عارفين على ان يا ربي مجلس الامن، وحنا عارفين على ان مجلس الامن القرار محسوم من خلال التقارير اللي تكلم عليها اش كيقولوا له الامين العام، شنو سميتو يا ربي، سيرجيو لافروف. لافروف ديال روسيا، غوتيريس انطونيو غوتيريس. يا ربي كنقول سيرجيو لافروف، انطونيو غوتيريس امين العام. يعني التقارير اللي تكلم ملف الصحراء تحسم. اذا هنا كنشوفوا ربما غادي يكون يعني هما هاد التجيش ديال هاد الفلسطين، المقاومه الفلسطينيه للشعب المغربي واردوغان كذلك، والتجيش من داخل المغرب من طرف هاد الاحزاب ديال العداله والعدل والاحسان واليسار، ديك الرهج الديمقراطي. يعني ربما باغيين يخلقوا واحد الفوضى داخل المغرب باش ياثر هاد الفوضى اللي غتكون داخل المغرب مع الهجوم ديال هاد المرتزقه بداك الصواريخ، ربما باش ياثروا في القرار ديال مجلس الامن الدولي. يعني لا عطيناه واحد القراءه دوليه من جهه اخرى، اما الا عطيناه قراءه كاينين جوج يعني وانت عاوتاني ناقش خي الياس، يعني بزعما انا خي الياس راه ماشي بزعما انا راه براسي عندي واحد الحد. لا حتى انا متفق معك في هذا. احنا غير كنديروا قراءه فقط. غير واحد الحاجه للاسف اليوم الشعوب، ماشي ما نقولش الشعوب العربيه فقط، وانما الشعوب ديال العالم كامل اصبحت مستهدفه. كاين اذا لاحظت يا خويا كمال في الخطابات، كاين اما خطاب تحريضي واما خطاب كيكون من الجانب الاخر. نعطيك مثال، اذا لاحظتوا الخطابات اليوم اللي كتمارس في حق فلسطين، اما خطاب كيقول لك ان بلادك هي الاولى وما تخرجش منها وفلسطين ارض لا تعنينا، واما واحد كيقول لك فلسطين هي الاولى ويجب علينا التوجه اليها. ما كايناش خطابات اللي عقلانيه. الخطابات العقلانيه هي اللي كيحتاجها المواطنين، وخصوصا كنهضر على المواطنين العرب وكنهضر على المغرب بصفه خاصه على المغاربه. اليوم خصنا نفهموا واحد الحاجه،
بأن القضية الفلسطينية هي ماشي قضية زايدة، هي قضية أساسية، ولكن الحجم ديالها ما كيفوقش الحجم ديال القضية الوطنية. القضية الوطنية هي رقم واحد، والقضية اللي أنا عندي أنا رقم أهم قضية ممكن أنني ندافع عليها الأولى هي البلاد ديالي، وبعدها أتجه إلى فلسطين. ماشي المعنية ديالها فلسطين ما لا تعنيني، أو بالضرورة فلسطين هي الأولى. زائد الشهداء اللي مثلا الشهيد اللي سقط البارح في المغرب ألا يعادل الشهداء ديال فلسطين؟ واش ماشي هو نيتو بحال هذاك الفلسطيني؟ إذا كيفاش أنا عندي شهداء في بلادي وغادي نمشي أنا لبلاصة واحدة أخرى نمشي ندافع على الشهداء ديالو؟ إذا لاحظت الخطابات والتوجهات اللي كيحاولوا ما أمكن يقنعوا بهم الشباب هو أنهم يصغروا من الحجم ديال الدولة ديالك، وهاد الخطابات هادو كيرتكزوا عليها واحد الفئة معينة. شنو كيبغيو يديروا كمال؟ ركز معايا مزيان. نعم. باغين يديروا داك القضية ديال الوحدة الإسلامية، ماشي الوحدة العربية، الوحدة الإسلامية، وكأن البلاد مفتوحة على بعضياتها، وكأننا بلاد وحدة، وكأن قبلة المسلمين كلها في فلسطين، ووجب على الشعوب العربية كلها الاتجاه إلى فلسطين. علاش؟ لأن احنا ما عندنا مشاكل، ما عندنا حتى شي حاجة، والأمور ديالنا طبيعية، هلم بنا إلى فلسطين. هاد الخطابات هادو كيكونوا فيهم واحد النوع ديال البروباغندا، كيلعبوا على المشاعر ديال الشباب بالخصوص، كيلعبوا على داك السن ديال 18 19 20 عام، كيكونوا الشباب مازال في الفحوله مازال هكا تائرين، وكيلعبوا لهم على هذا النمط هذا، وهو خطا. خويا الياس ندير معك واحد التفاعل. الكلام ديالك انت لمستي جزء من الحقيقه. قلتي كيتكلموا يعني الخطابات كيتكلموا على الوحده الاسلاميه. انت يعني انا هكا كيعجبني بنادم يكون عنده شي تحليل. الخطابات اللي كتلقى خويا الياس دابا حاليا الهدف ديالها هو الضرب في الانظمه بتجهيز الشعوب ضد الانظمه، هو الهدف ديالهم. داكشي اللي قصدت لك انا. علاش قلت لك انا الوحده الاسلاميه؟ شنو قلت لك انا؟ نعم. لا شنو قلت لك؟ قلت لك شوف، قلت لك والغاء الحدود وكانه لا حدود بيننا. علاش قلت لك انا هكاك؟ لانهم يروجون لقائد واحد يهم امور المسلمين. فهمتيني خويا كامل؟ نزيد نمشي نفس الفكره. يعني هما هاد الانظمه اللي كيضربوا كيجيشوا هاد الشعوب باش يضربوا في هاد الانظمه. هنا فاش كنشوفوا شكون هما الانظمه المستهدفه، بالاخص الانظمه اللي هي مطبعه. واذا مشينا في هذا التحليل بعيد وقريناه من واحد الجانب وتكلمتي على الوحده الاسلاميه، ها علاش كنقول لك بانك كدير قراءات وكيعجبني بنادم نجلس معك. كتمشي كتلقاها حرب بين الديانات اخي الياس، حرب بين الديانات. هنا فاش كنجيو مثلا البلاد ديالنا المغرب، شنو واقع؟ كاين اللي كيقول لك من المغاربه وربما كيمشيو معاك كيقول لك ان بلادي قبل غزه. لا، غزه وبلادي بحال في نظر الملك محمد السادس. علاش؟ انا نقول لك شكرا اختي الله يكبر بك. نعرفكم خوتي. المهم علاش قلت لكم في نظر الملك واحد؟ انا نقول لك علاش. مثلا الصحراء المغربيه شنو كتكمل الوحده الترابيه المغربيه. برافو. القضيه الاسلاميه ديال بيت المقدس شنو كتكمل الوحده الاسلاميه. لا، كتكمل الهيبه وكتكمل الاعتبار وكتكمل الوزن ديال صاحب الجلاله الملك محمد السادس. كتهضر عليه على من ناحيه المغرب. نعم. بالنسبه لنا حنا كمغرب، يعني المغرب ما في صالحوش على ان اسرائيل تحقق الحلم ديالها والنظره التوسعيه ديالها، وعلى انها غادي تحكم من النهر الى النهر. علاش؟ بحيث الاعتبار الزال ديال اماره المؤمنين. هذه اولا. الاعتبار ديال رئيس لجنه القدس زال، رئيس بيت مال القدس زال. اذا الملك ديالنا ديك الاعتبارات ديالو بالنسبه فلسطين بالنسبه ليه هذيك كانها وحده من رموز، ولا كانها يعني بحال نقول باش هو قال في الخطاب ديالو على ان القضيه الفلسطينيه من الاولويات ديال المملكه المغربيه بجانب الصحراء المغربيه.
وقال بنفس الحزم ونفس الجدية سنعمل على إيجاد الحل السلمي وتأسيس الدولتين في إطار حدود 67 القدس وعاصم فلسطين وعاصمتها القدس. إذن هنا كنشوفوا على انه كاين واحد الصراع ديني. وخوتي انا راه ماشي انا مغربي كنهضر عادي، خليوني من الكلام ديال التيك توك ولا حيد الوطنيه ولا الارض الوطنيه. كاين اخي الياس معنا هنا في التيك توك كاينين يهود مغاربه كيحرضوا الشعب المغربي على انه يكون الولاء ديالهم لاسرائيل او نعم. من الولاء ديالهم للقضيه الفلسطينيه والاسلام. نعم نعم وكاينين نعم وكاينين هاد الجماعه ديال العدو الاحسان، وكاينين هاد الحزب ديال العداله والتنميه، وهاد اليسار الديمقراطي ديال المغرب. شنو كيديروا؟ كيجيشوا الشعب المغربي باش يكون الولاء ديالو لفلسطين ويخرج على الطاعه ديال الحاكم الملك محمد السادس بذريعه على انه ملك متصهين مطبع. إذا هنا كنلقاوهم يستعملون الدين الإسلامي من أجل الضرب في الشرعية وخلق لا مشروعية بماذا؟ بذريعة أن الملك محمد السادس مطبع. وحتى الكلمة ديال التطبيع كيزوروا الحقائق ديالها والأهداف ديالها باش كيبينوا لك على أننا فعلا دولة ديال الخيانة. لكن أخي إلياس أنا كنحتاج عقول راقية بحالكم هكا خويا نجلسوا ونناقشوا بهدوء باش حتى الناس يفهموا. نعم شوف، هي اللي قلت لك انا في الاول. شنو قلت لك هناك نوعين من الخطابات. كاين اما خطاب خصك تكون مع القضيه الفلسطينيه 100% بحال اللي كيديروا هاد الناس هادو اللي هضرت عليهم دابا، هو كيجي وكيلغي لك الوحده الترابيه ديالك والاولويات ديالك. يعني انت بلادك عندك شير ديما ما زالت الى يومنا هذا كنتصارعوا معاها، عندك جار سوء، وعندك بزاف ديال حنا عندنا بعدا سبته ومليليه اللي ما كنهضروش عليها وما كنطالبوش العرب انهم لا يتضامنوا معنا ولا حتى شي حاجه. وهي اماكن مستعمره من القرن 15 وهي مستعمره وما عمرنا ودفعت ثمن سقوط الاندلس. وما عمرنا استغثنا بشي واحد، ما عمرنا قلنا لهم لا عاونونا ولا ما تعاونوناش. وهنا كان اخر الاخر هما عاوتاني اللي هضرت عليهم، هما يهود يعملون في الخفاء من اجل ان يضروا بنا. خويا كمال عرفتي كيفاش كيضروا بنا؟ هنا نقول لك ما يضر بنا هما الدول الإسلامية أولهما خويا إلياس. وسير معايا غير بمنطق. البارح الخطاب اللي داروا أردوغان وكيتكلم وكيخاطب الشعوب العربية والشعوب الإسلامية. إذن هنايا أردوغان راه تمادى علاش؟ وكأنه يخاطب العالم الإسلامي وكيستحضر ديك التاريخ ديال الامبراطوريه العثمانيه، وكانه يخاطب المقاطعات العثمانيه او الاقاليم التابعه للدوله العثمانيه. اذا هنايا راه كيكون واحد الخطاب تجيشي من اجل الضرب في الانظمه العربيه. اذا حنا هنا البارح الخطاب ديال اردوغان راه دير له ابعاد سياسيه. والله كنبغي نتكلم في هذا الشيء هكا وكيكون عندي شويه الفتان كنجي لهنا كنرتاح. يعني هنا كتلقى التجيش والهدف ديالهم والخطاب دائما ديال هاد الرؤساء كيكون موجه من لمن كيكون موجه للمغرب. علاش الشرق الاوسط حاقد على المغرب؟ ها حنا غنمشيو للشرق الاوسط علاش كيمشي للمغرب كيركز فيه. فاش كنمشيو لهاد الحرب الاقتصاديه اللي كاينه دابا هي حاليا، وكنشوفوا مثلا هاد الطريق اللي غيديروه الاقتصادي اللي غيديروها دابا حاليا اللي هي بطريق هاد الطريق الحريري اللي كدير هاد المجموعه العشرين، كنلقاو على ان الدول العربيه في الشرق الاوسط غادي تهمش، وعلى راسهم العراق وسوريا والاردن وحتى ايران وحتى تركيا. وشكون هي الدوله اللي غادي تنمى مزيان؟ هاد الطريق الحرير غادي، هاد الطريق السريع اللي غيديروه بجانب طريق الحرير، شكون اللي غادي تنمى منه؟ غتنمى منه اسرائيل. غيجي واحد الطريق سريع من الهند الى اسرائيل، وغتولي اسرائيل هي الدوله اللي كتصدر يعني جميع المنتوجات في العالم، لاوروبا والافريقيا. هاد الطريق شكون اللي غادي تستفد منه؟ علاش ايطاليا كتدعم اسرائيل؟ ايطاليا غادي يدوز عليها هاد الطريق السريع على واحد المدينه ما نعرف شنو كيسميوها، كتطل على البحر الابيض المتوسط، وغادي يضربوا الاسواق ديال افريقيا. اذا هنا المغرب علاش قال هذاك ديال فرنسا على انه غادي يولي هو البوابه ديال افريقيا؟ يعني حتى المغرب غيولي بحاله بحال اسرائيل.
حيت الموقع ديالو اللي كيربط بين القارتين هو اللي غادي يخلي على ان الدول الافريقيه اما الا كان المخطط ديالهم غادي تنهار فاكيد غادي تكون العلاقات غدوز على المغرب، يعني مستافد بحال المغرب بحال المنشار طالع واكل هابط واكل. الا كانوا غيضربوا افريقيا رابح، الا كانوا غينميو افريقيا رابح. اذا هنا علاش الدول المشرقيه كيحاربوا المغرب باش المغرب ما يتنماش، باش المغرب ما يوليش هو تركيا ديال افريقيا يعني في المستقبل. هذا هو السبب علاش كيعطيو الملك محمد السادس ويجي يشو عليه الشعب. ولينا بين نارين، بين النار ديال الصهاينه اللي هما منتمين للصهاينه وكيحرضون على الفلسطينيين، وجينا مع هاد الجماعات الاسلاميه اللي عندنا داخل المغرب وكيجي يشوفهم من جهه قطر ومن جهه تركيا ومن جهه الدول العربيه اللي هما ضد المغرب، كيجي يشوفهم باش يخرج واحد التظاهرات ضد اسقاط النظام، باش نخرجوا على الطاعه الحاكم ديالنا. والبلباله والعافيه عاد تشعل مع البوليزاريو صباح كيضرب من ديك الجهه. القرار ديال مجلس الامن الدولي ربما غيكون هذا الشيء اللي يوقع تاثير، يعني هما خططوا. ولكن المغرب ما تنساوش على انه هذه 3 ايام راه قام بتبندير وقيله شي 57 عسكري من هذا البوليزاريو ما رحمهمش. والداخل المغرب كانت التصرف بكل حريه والديمقراطيه اللي خرج مع فلسطين خرج الضامن. المغرب مشى مع هذه الاحزاب الاسلاميه وشنو دار؟ قام بطرد هذاك المدير ديال المكتب الاتصال اللي كاين عندنا هنا اسرائيل، ردوا لبلادو. ولكن الطرد واش نهائي ولا على ما لا ماشي الطرد هذاك، لا كمان لا ماشي الطرد هذاك. اسرائيل هي جلات هذوك الناس ديال مكتب الاتصال اللي عندها هنا واللي عندها في مصر. علاش؟ لانهم عارفين بان الاوضاع ديالهم ما غتكونش امنه. ماشي المغرب طرد، المغرب لم يطرد اي. فهمني، هو ماشي طرد ولكن في رايك اخي الياس لو كان بقى ديك مدير المكتب ديال الاتصال ماشي الاوضاع كانت غادي تختنق هنا عندنا في المغرب ولكن نعطيهم واحد الدقيقه هنا. راه ليست المملكه المغربيه بل التظاهرات للامه المغربيه هي من جعلت مثلا الأمة المغربية وللشعوب الإسلامية هي من جعلت إسرائيل تجلي دبلوماسيتها الموجودة خارجا سورتو في الدول العربية خوفا الأوضاع الشعبية، أوضاع ديال الشعوب العربية، لأن ماشي غير من المغرب كامل حتى مصر يعني أنها كانت متهيجة أنا